السلام عليكم، كدرتو؟ لاباس عليكم؟ هنا معكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في العالمين كحميد مجيد. تبارك الله ما شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد التشكيلة ديال البينوارات الشتوية بالشكيلات واللوينات وانواع مختلفة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. البنات الخواتات، هانتوما تشوفوا هذا ال caniche، هذا الثوب ديال اسبرو كيجيو فيه بينوارات زوينين. هذا peignoir قصير وخفيف ديال البنات، وكاين هذا عاوتاني حتى هو الثوب ديالو شتوي بهاد الصديفات في هذا اللون، جا زوين زوين غزال. بالصحة والراحة لمواليهم اللي لبسوهم، ان شاء الله يا ربي يدخلوا عليهم بالهنا. وانا عاوتاني رزقي وتيغرب ديالي حتى انا، الله يبارك لي فيهم. وكاين هذا اللون هذا راني درت منه حتى هو هاد الفوطه caniche، حتى هي اللون simple، حتى هو درتو بهذا الشكل هذا بهذا الموديل. هذه واقيلا شاركتها معكم البنات في فيديو اخر، يقدر الا ما خفتش نكذب، ولكني صورته في هذا سميتو. كاين هذا عاوتاني حتى هي موديل جديد عاد درتها بهذا الموديل هذا، بجياب هكا مسدودة من القدام على حسب الذوق ديال مولاتها، ما بغاتهاش محلولة. حتى هي بصحتها وراحتها، كنقول لها اختي بصحتك وراحتك. جاتها زوينة تبارك الله وسخونه، والثوب زوين. هذا الثوب هذا سخون وخفيف البنات، حق الله العظيم. نرجعوا لهاد الكسيوه هذه حتى هي ديال هاد الثوب l'autoroute، حتى هو كيجيو فيه الكساوي زوينين، كيجيو فيه البوديات، وكنقول لمولاتها تلبسيها الصحة والراحة. وفيهم بوديات وكولونات. هاد الثوب حتى هو روعه منه غزال زوين بزاف كاع، وصبن ورد وشتوي. يعني كاينه هاد القبيه حتى هي كتجي زوينة، حتى هي كنقول لمولاتها بالصحة والراحة، تلبسيها بالهنا والتيسير. حتى هي simple عادية، الثوب molletonné، ودرت لها هاد السير هذا باش كتجمع القب اللي بغات تجمعو. الجيوب عاديين في الجناب والكمام بلاستيك. كاين هاد القبيه هذه حتى هي، درت لها الفتيحات في الجناب والجيوب هكاك ومطلوقين الكميمات. هذه جلابه manteau بال col طالع وصديفات حتى ال col والقب في نفس الوقت على حسب الطلب ديال مولاتها. حتى هي اللي لبساتها يا ربي تعطيها الصحة والسلامة وطولة العمر. كتبقى صراحة طلعات موديل زوين وخفيف، والثوب حتى هو ما شاء الله تشتوي 100% وخفيف، وهو ديال الصوفه. الثوب هذا راه الصوفه مصوف. كاينه جلابه اخرى حتى هي طالقين عليها جلابه جبلية، ولكن حتى هي روعه منها بهاد الصديفات هادو، هاد الجياب على برا والكتيفات طايحين، وحتى هي زوينة، حتى هي موديل زوين وخفيف وديال هاد الوقت، هو اللي دار ضجه هاد الموديل هذا. يعني دار بزاف ولا مطلوب بزاف، وكيدار في اي توب وكيطلع زوين. هانتوما كتشوفوا حتى في هاد التوب هذا تبارك الله ما شاء الله، وبصحه مولاتها، تلبسها بالهنا والتيسير. الصراحة عجباتها بزاف كاع، جات حتى قالتها ليا. هذا موديل اخر حتى هو ما فيش ال col ولا اني فيه غير الصديفات هكايا، وحتى هي جلابه خفيفة والثوب ديالها الصوفه وخفيف كما قلت لكم شتوي 100%. كاين الثوب ديال l'autoroute حتى هو غادي ندوز لكم معايا، هو درتو هذا body فيه بوديات وسراول كيجيو زوينين وسخان، body طويل تلبس تحت الجاكيطه، تلبس تحت الجلابه. هذا هو الفيديو اختي، الا وصلتي حتى لهنا نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم البنات، وشكرا لكم.